الحوايج اللي نيشان على حساب الباب. هذا تقريبا 24 سنتيم هنا، راه غاديه وكتكبر. هنا هاد الحيط فيه شويه ديال التشكوديره، داكشي علاش خلينا ديك 24 سنتيم. هادو كتكبر هنا تقريبا فيه 24 سنتيم، هنا غتخرج لنا فيه تقريبا 28 سنتيم. هادو كيكبر. تشوفوا الجوان ديالو مغيس. خرج دازيت فون صاحبي. خليه تنسلي التخينات فهمتي.